السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين. أهلا بكم أبطال ثالثة ثانوي. النهارده هنبدأ الدرس الأول في الفصل الثاني منهج التاريخ للمرحلة الثانوية، وبيتكلم عن أحوال مصر بعد خروج الحملة الفرنسية وبروز شخصية محمد علي. إحنا خدنا في الدروس اللي فاتت إن إحنا جات لنا الحملة الفرنسية على مصر، وعرفنا الصراعات اللي كانت موجودة كلها، وعرفنا إن أغلبية الدول الأوروبية بدأ يتجه أنظارها على موقع مصر، وكلنا عارفين ان مصر موقعها متميز، وكتير مننا كنا شايفين ان مصر بالنسبه لنا هي اهم البلاد. حصل اللي احنا عندنا روح وطنيه بدات تظهر، بدانا نعرف حقوقنا وواجباتنا، بدانا نشوف العالم الاوروبي ماشي ازاي والحاله الاقتصاديه بتاعتهم. ففي الوقت دون من هنا هنبدا نشوف بقى الاحوال مصر بعد الحمله الفرنسيه، بعد ما عرفنا حقوقنا، بعد ما عرفنا الشخصيات اللي موجوده وايه الدول اللي بتتنازل عليها. اول دوله منهم هم الاتراك والعثمانيين، عاوزين يرجعوا سيطرتهم تاني على مصر. الدوله العثمانيه بعد ما اتنزع منها حكم مصر على يد الفرنسيين، فهم عاوزين يرجعوها تاني ويرجعوها بقوه وبشده اكبر. عاوزين يتخلصوا من المماليك. انجلترا عاوزه تكون مشاركه في الاحداث، فمن هنا هنعرف ان انجلترا دوله عاوزه يكون ليها دور وسياده على مصر. واخر حاجه تانية وهم المماليك، اللي هم شايفين ان مصر جزء من حقهم، او هم اصحاب الارض، هم شايفين ان مصر دي بتاعتهم، ما ينفعش يسيبوها ولا العثمانيين ولا يسيبوها لانجلترا. وفي الوقت دون طلع لينا قوة ثالثة أو قوة رابعة خفية لم تكن على أنظاره، هو بعد المماليك قوة كلنا كنا نخفى عنها، وهي قوة الشعب المصري. الشعب المصري هو صاحب الإرادة، صاحب العزيمة، اللي هو كان لازم يخلي مصر بتاعته فقط، ولا عثمانيين ولا مماليك ولا انجلترا ولا كل الصراعات دي كلها. وهنعرف منين هل الشعب المصري كان هيبقى ليه رأي، هل ليه فكرة، هل الشعب المصري دون هيقدر يحتل او يخلي المحتل يقعد في بلده، ولا يطرده، ولا يجيب حاكم برأيه. وفي هنا هنبدأ ناخد بس الأول هو العثمانيين عملوا ايه. قال لك السلطان العثماني حاول اللي هو في الوقت ده يفرض نفوذه مره اخرى على مصر. في الوقت ده عين لنا والي جديد لمصر اسمه خورشيد باشا. خورشيد باشا ده السلطان العثماني رجع العهد اللي كان موجود، الوالي يحكم من سنه ل3 سنين فقط، بعد منها هيتم تغييره عشان خاطر ما يكونش الوالي او يحصل نفس الازمات اللي حصلت في عهد علي بيك الكبير. طب في الوقت ده ايه اللي حصل عندنا؟ فكر اللي هو لازم يتخلص من المماليك، لازم يتخلص من المماليك اللي موجودين. هيتخلص منهم ازاي؟ يا اما تدريجيا، يا اما يحبسهم او يتم نفيهم، او بيعمل محكمه ويتم الاعدام المماليك اللي فيه. يتخلص منهم نهائيا. هو مش عاوز المماليك، هو شايف ان المماليك هم اكبر خطر بيواجهه في حكم مصر. لو ساب المماليك موجودين في مصر السلطان العثماني مش هيقدر يفرض نفوذه. وده بالنسبه للعثمانيين. طب بالنسبه لانجلترا، انجلترا فكرت في تفكير تاني خالص. قالت لك انا والسلطان العثماني لسه حبايب، لسه عاملين اتفاقيه مع بعض، فانا لازم ما اخسرش الاتفاقيه دي، ولازم يكون السلطان العثماني على ود. هنعتبر ان انجلترا هتبعت الجيوش بتاعتها، وبدات اللي هي بدات تحط الجيوش بتاعتها على البحر الاحمر والبحر المتوسط، علشان خاطر تكون بتامن الطريق التجاري بتاعتها، يعني فوق على البحر المتوسط وفي البحر الاحمر، وبدات تكون في خليج عدن، وبدات تكون تحت في البحر العربي، بدات تكون موجوده في كذا مكان، ولكن ما قربتش من ناحيه مصر. هي بتامنه من بره، هي بتامن الطريق اللي هيعدي منها. هي عرفت ان اي حد عاوز يقطع الطريق التجاري بتاعها او يهدد تجاره انجلترا في الوقت دون، فلازم يتجه على مصر ويحكمها. فمن هنا انجلترا قالت لك انا لازم اعمل ايه؟ هامن او احتلال بعض الشواطئ اللي هي شاطئ البحر الاحمر، البحر المتوسط. ليه بقى؟ ايه السبب؟ تأمين طريق مواصلاتها للهند. هي بالنسبة لها مش مهم مصر، المهم عندي الهند اللي أنا بكسب منها العلاقات التجارية أو الطريقة التجارية. في الوقت ده إنجلترا تدخلت في حكم السلطان العثماني. عملت إيه؟ راحت للسلطان العثماني بطريقة ودية وقالت له بدل ما تحكم على المماليك فسيبهم، اطلق سراحهم. ومن هنا انجلترا كسبت ود المماليك. انجلترا كانت بتلعب على طرفين، السلطان العثماني احنا حبايب مع بعض، وراحت تاني حاجه للمماليك وبدات تقول لهم انا هكلم السلطان العثماني عشان خاطر يفرج عنكم الحصار اللي هو عامله لكم، الحبس، يطلعكم. في الوقت ده كانت المماليك في يد السلطان العثماني، هو قادر ينفيهم نهائيا ويتخلص منهم الا ان تدخلت انجلترا. يبقى انجلترا بتاعتنا دي لو ما تدخلتش في حكم المماليك، ساعتها المماليك مش كانوا هيخرجوا، هيبقى تخلص المماليك نهائيا. طب المماليك حصل فيهم ايه؟
قال لك المماليك دول كانوا بيطمعوا للسلطه، هم عاوزين يحكموا البلد. المماليك كانوا شايفين نفسهم ان احنا لازم نحكم، احنا اللي بنقعد في الارض، احنا اصحاب الارض دي، فاحنا لازم نحكمها. طب هتحكمها ازاي يا عم؟ ايه اللي هتعمله عشان خاطر تخلي الدوله دي؟ فبداوا يتقربوا لانجلترا. هل انجلترا هتساعد المماليك؟ عمرك شفت عقرب هيتحول لحمام السلام تاني يوم؟ العقرب يفضل عقرب والتعبان يفضل تعبان. ففي الوقت ده اوعى تعمل لحد. ففي الوقت ده السلطان او المماليك اتجهوا لانجلترا، وانجلترا لم تظهر من ناحيتهم اي اعتراض، بل سابتهم كده ماشيين، كانت بتهودهم بالبلد، سايباهم يعملوا اللي انتوا عاوزينه، في مقابل اللي انتوا بتحكموا واللي انتوا بتعملوا اللي انتوا عاوزينه، وانا مصالحي والتجاره بتاعتي والاوضاع الاقتصاديه والتجاريه اللي موجوده عندنا ماشيه بكل سلاسه. فاهم مشكله؟ طب الشعب المصري في الوقت ده بدأ يرفض أي نوع من أنواع الاحتلال، هو عمال يرفض كل الموجود، هو عاوز يكون دولة مستقلة، فبدأ يقاوم الغزاة اللي هو المحتلين بقيادة الزعامة الشعبية. الزعامة الشعبية في الوقت ده بدأ يبقى لها دور، بدأ يبقى لها مكانة، بدأ يبقى لها وضع. فمن هنا بدأ الزعامة الشعبية تظهر، وبدأ المصريين يعرفوا هم حقوقهم وواجباتهم إيه، والأوضاع بتاعتهم يحاولوا يظبطوها. ففي الوقت ده بدأ يكون المقاومة الشعبية بدأ يكون المقاومة ضد الغزاة أو الغزو الفرنسي. ده طبعا عرفناه، وعرفنا ان هم كانوا ليهم دور في طرد الفرنسيين بره مصر. تاني حاجة بدأوا الاطلاع على المعارف الجديدة، اللي هم بدأوا يشوفوا الأوضاع في أوروبا ماشية إزاي، بدأ يبقى عندهم ثقافة، بدأ يبقى عندهم حضارة، فبالتالي بدأوا يفهموا، بدأوا يعرفوا الأوضاع بره إزاي، الحالة الاجتماعية، الحالة الاقتصادية، السياسية، بدأوا يتطلعوا لكل الدول الأوروبية، هو النظام ده ماشي إزاي، الإدارة دي عاملة إزاي. نبيون عليهم على الإدارات والأقاليم اللي موجودة لما قسمها لنا، بدأ يبقى عندنا وعي سياسي ونيابي. طب كل الأحداث دي عملت إيه؟ بدأت تبرز شخصية من الشخصيات الموجودة زي عمر مكرم، شخصية زي واحد من القادة زي محمد علي. بدأ أغلبية الناس اللي بتدير مصر بدأ يبقى ليها شخصية. وهنا هناخد بقى إنجلترا والصراع بين المماليك والعثمانيين. المماليك مش سايبين الأوضاع خالص في الوقت ده، من عام 1801 حتى 1803 وممكن 1802 كمان و4. ده كله فترات نزاع، بيجي كذا والي، ممكن يجي والي النهارده والمماليك يطردوه، يجي والي تاني يوم والمصريين يطردوه، ممكن اصلا الولي يتحكم ويتشال في نفس اليوم او في نفس الاسبوع. كان بيتم تخبط بين الولاة، السلطان العثماني بيبعت حد يحكم، المصريين يشيلوه، يا يحصل ليه ثورات ويتشال. فبالتالي بدأ يحصل عندنا خبطات للولاة، هم مش عارفين يديروا مصر. فالتاني حاجه مجموعه من الولاة مش كانوا قادرين يدفعوا رواتب الجنود اللي عندهم اللي بيحميهم، فبالتالي الجندي مش لاقي فلوس، هل هيحميك والي؟ فلا، فبدا يثور عليه. يبقى من هنا بدا الجنود ما ياخدوش رواتبهم، فبالتالي يكون عندنا في نقص في الحمايه بتاعتهم، فبدا يحصل لهم فتن. تاني حاجه المماليك بداوا يهاجموا القاهره وقدروا ان هم يسيطروا عليها. المماليك بداوا يهاجمون القاهره ومن هنا قدروا يسيطروا عليها ويرجعوا حكم البلاد تاني. طب الصراعات اللي كانت موجوده دي هل حد فيها كان بيظهر؟ يعني كان في واحد من المماليك او واحد من الولايه كان بيظهر؟ وده الشخصيه اللي ظهرت لنا، ضابط الباني اسمه محمد علي جاء لمصر. محمد علي جه على راس فرقه عسكريه عشان خاطر يدير الاوضاع في مصر. السلطان العثماني بعت فرقه عسكريه عشان تدير الاوضاع في مصر وتبدا تخلي الوضع في مصر مستقر بنوعا ما، وكان على رأسهم مين؟ محمد علي. قال لك طب ايه اللي حصل؟ محمد علي اول لما جه هو شاف بعينه كده الاوضاع في مصر، شاف عندنا اي حد من العلماء والمشايخ الناس بتحترمهم، فقال لك انا لازم اكون في الصف ده. تاني حاجه قال لك الناس كلها بتكره اللي يطلب منهم فلوس، وتاني حاجه اللي يكون ظالمهم، فانا لازم ابعد عن النقطتين دول، ولا افرض عليهم ضرائب، تاني حاجه ولا اكون حاسسهم بالظلم والفساد. ففي الوقت ده جاهر بالانضمام الى العلماء والمشايخ. قال لك احنا عندنا في مصر العالم او الشيخ الناس كلها بتحترمه، فمحمد علي حاول يتقرب منهم عشان خاطر هم الناس دي اللي الناس هتحترمهم بسببه. طب تاني حاجه اختلط بالاهالي، بدا يمشي في وسط الناس ويشوف الاهالي دي ايه المشاكل اللي عندهم مش يقدر يحلهم. طول ما انا قاعد في مكان والشعب في مكان تاني هيبقى مفيش حلقه وصل بيننا. طب احنا لو اتنين قاعدين في نفس المنطقه
هيبقى حاله الوصل اللي بيننا سهله، اقدر افهم هم عاوزين ايه واحنا عاوزين ايه، ونبدا يكون لغه الحوار بتاعتنا واحده. اما لو في مكان هم في مكان مش هيبقى عندنا لغه الحوار ولا قادرين نفهم حاجه. تاني حاجه، محمد علي انتهز الغضب اللي موجود وفضل يهاجم بيوت المماليك في القاهره وحاصرها، ومش بس كده، ده بدا يهاجمهم وينزع منهم او يبدا يشوف الزعامه بتاعتهم فين ويبدا يحاربهم. ليه؟ قال لك انا لازم اتخلص من المماليك. محمد علي من اول لحظه اللي في مصر كان عارف ان في خطرين بيواجهوه، اول خطر وهو قوه خارجيه انجلترا، تاني خطر وهم المماليك، وهيلاقي خطر ثالث هنعرفه كمان شويه. يبقى محمد علي بص بعينه قال لك المماليك انتهز الفرصه في فوضى، الناس كلها كرهاها، طب انا اخش واحبس الزعماء بتاعتهم احاصر بيوتهم، والوقت ده هيحصل فراغ سياسي ونقدر ندير. قال لك طب ايه اللي حصل؟ قال لك الشعب المصري شاف ان محمد علي بيحبه، شاف الشعب المصري بيكون واقف مع محمد علي، واقف معاه، فراح لمحمد علي وقال له اختار، او احنا عاوزين نعين والي لمصر ويكون هو من اختيارنا. ففي الوقت ده محمد علي عرض عليهم اللي هم يرجعوا مين؟ خسرو باشا، يطلعوه من الحبس بعد ما كان محبوس، يطلعوه من الحبس ويخلوه والي على مصر. ولكن المماليك او قصدي الزعامه الشعبيه رفضت. طب في الوقت ده قال لهم ايه رايكم نعين خورشيد باشا، وده كان والي محافظه الاسكندريه، نعين خورشيد اللي هو والي محافظه الاسكندريه. وفي الوقت ده محمد علي اثبت لهم اللي هو مش طماع، اللي هو مش عاوز يحكم البلد. ففي الوقت ده الزعامه الشعبيه قدرت ان هي تثق فيه اكتر، واحد ما مش عاوز سلطه وواقف معانا ويساعدنا، قلل الضرايب، خلى جنوده يبقوا واقفين معانا. ففي الوقت ده محمد علي الصوره اللي قدامنا كويسه ولا وحشه؟ لا، هو شخص كويس والناس كلها هتحبه ومش هيحصل فيه اي نوع من انواع المشاكل عليه. طب ايه اللي حصل؟ في الوقت ده خورشيد باشا مسك البلاد. اول لما خورشيد باشا مسك فكر اللي هو لازم يتخلص من محمد علي قبل ما محمد علي يتخلص منه. هو كان عارف ان محمد علي جايبه مش عشان خاطر هو خورشيد باشا حلو، هو عارف ان محمد علي جايبه عشان خاطر يقدر يتخلص منه على طول. وفي الوقت ده طلب من محمد علي التوجه الى الصعيد عشان خاطر يحارب المماليك. تاني حاجه، طلب السلطان العثماني بعت فرقه عسكريه عشان تدعم مين؟ الدوله. فرقه اسمها المتهورين او المجانين، دول بعتهم السلطان العثماني عشان خاطر ياخدوا، بس دول زودوا الفوضى والفساد والانحدار والفساد عندنا في مصر، وبدات الاوضاع في مصر تبدا تنهار، فبالتالي الفرقه دي مش كانت حلوه. وطلب اللي يرجع فرقه الارناؤوط او الالبان اللي هم مين رئيسهم؟ محمد علي، يرجعهم على اسطنبول العاصمه هناك او يقعد هناك. ولكن محمد علي رفض. وفي الوقت دون قال لك انا لازم اقعد في مصر، والعلماء شافت ان محمد علي احسن، فقالت هنجتمع عام 1805 لعزل خورشيد باشا وتعيين محمد علي والي على مصر. في الوقت ده تغيرت الاوضاع نهائيا في مصر. من هنا هناخد بقى زعامه او توليه محمد علي. المصريين كرهوا الاوضاع اللي كانت موجوده من عثمانيين، من مماليك، من انجلترا. ففي الوقت ده فرض الدلال الذين او الدلائل اللي موجوده عند خورشيد باشا او فرق الدلاله دي. قال لك الفرق دي بدات تزود الفوضى، بدات تزود الفساد، فبالتالي احنا مش عاوزينها. طب تاني حاجه، خورشيد بدا يزود الضرايب، واحنا قلنا لك المصريين يكرهوا اللي يخلوهم يدفعوا فلوس كتير. فمن الوقت ده خورشيد باشا لما زود الضرايب المصريين كرهوه. طب تاني حاجه، المصريين كلها اجتمعوا وزعماء والعلماء قال لك احنا لازم نشوف ايه الاوضاع اللي موجوده، لازم نشوف احنا المفروض نحل ازاي. قال لك في الوقت ده اجتمع عشان خاطر قرار في مايو 1805 عزل خورشيد وتعيين محمد علي والي على مصر. طب قال لك لمحمد علي احنا عندنا شرطين. اول حاجه ان يحكم بالعدل، لازم تحكم يا محمد علي بالعدل. طب تاني حاجه الا يبرم امرا الا بمشورتنا، يعني بيقولوا لمحمد علي ما ينفعش ان انت تعمل اي قرار او تطلع اي امر الا لما تسمع كلامنا. يبقى محمد علي في الوقت ده قال لهم انا لازم احكم، ولا هم اللي عرضوا عليه؟ هم اللي عرضوا عليه وحطوا له شرطين، ان هو يحكم بالعدل، تاني حاجه الا يبرم امرا الا بمشورتنا. في الوقت ده خورشيد باشا رفض اللي هو يمشي، وقال لهم موضوع كده فيما معناه، يعني قال لهم اني معين من قبل السلطان العثماني ولن اعزل على يد فلاحين. في الوقت ده الشعب المصري صار جدا، هو انت السلطان العثماني لازمه في مصر؟ احنا اصحاب الارض مش السلطان العثماني. وفي الوقت ده عزلوا خورشيد باشا واصدروا فرمان في مايو 1805 بعزل خورشيد وتثبيت محمد علي والي على مصر بتأييد من العلماء والمشايخ. ومن هنا
تولى محمد علي حكم مصر عام 1805، وهنبدأ أوضاع محمد علي. ومن هنا انتهى الدرس الأول في الفصل الثاني. أشوفكم على خير.